متألم. مما أنا متألم؟ حار السؤال وأطرق المستفهم. ماذا أحس؟ وآه حزني بعضه يشكو فأعرفه، وبعض مبهم. بما علمت من الأسى الدامي، وبي من حرقة الأعماق ما لا أعلم. بي من جراح الروح ما أدري، وبي أضعاف ما أدري وما أتوهم. وكأن روحي شعلة مجنونة تطغى فتضرمني بما تتضرم. وكأن قلبي في الضلوع جنازة، أمشي بها وحدي وكلي مأتم. أبكي فتبتسم الجراح من البكا، فكأنها في كل جارحة فم. يا لابتسام الجرح كم أبكي وكم ينساب فوق شفاهه الحمرى دم. أبدا أسير على الجراح وأنتهي حيث ابتدأت، فأين مني المختم؟ وأعارك الدنيا وأهوى صفوها، لكن كما يهوى الكلام الأبكم. وأبارك الأم الحياة لأنها أمي وحظي من جناها العلقم. حرمان الحرمان إلا أنني أهذي بعاطفة الحياة وأحلم. والمرء إن أشقاه واقع شؤمه، بالغبن أسعده الخيال المنعم. وحدي أعيش على الهموم ووحدتي، باليأس مفعمة وجوي مفعم. لكنني أهوى الهموم، لأنها فكر أفسر صمتها وأترجم. أهوى الحياة بخيرها وبشرها، وأحب أبناء الحياة وأرحم. وأسوغ فلسفة الجراح نشائدا، يشطو بها الله ويشجى المؤلم.